سميرة اللي حابة تهضر وهي حاشمه من مقبل. مانيش حاشمه، انا je suis contre العماريه، je suis contre les traditions ماشي تاعنا. انا je trouve يعني تقليد اعمى. نقول لك انا وعلاه بزاف Sincèrement. جبت روح ما حبيتهاش، parce que حضرت بزاف des mariages في المروك ما يديروش les traditions تاعنا. Voilà، على ما عندناش حنا هذيك الغيرة هذيك. انا نروح دوك العماريه رافدينها يدوروا بها انا sincèrement je trouve c'est ridicule. دوك هما يديروا العماريه، même لمسات تلمسانيه، ويديروا la musique marocaine كيما معنا سيدي علي شالابالا مطلوب داير même عنده un succès في le show marocain تاع العماريه. Les انا je la propose pas، même نحب نسيي نحيها باش نقعدوا في les traditions تاعنا. سمعنا aussi le terme تاع النقافات. حنا par contre ما كناش نقولوا نقافه، كنا نقولوا الماشطه. Justement، صحح لي الكلمة رياض وقال لي الماشطه. هي الماشطه، نقافه c'est un terme marocain، c'est pas notre terme. حنا normalement c'est الماشطه. وشنو هو الدور تاعها باش نفهموا الدور تاع للمشاهد؟ الماشطه c'est de s'occuper de la mariée. قولي لنا على la musique اللي تمشي مع العماريات، est-ce que la musique marocaine دائما هي اللي تمشي؟ Bah, si c'est le caftan, oui، لازم la musique marocaine. D'ailleurs، كيفاش جاتك l'idée باش تبداي عماريه؟ Est-ce que شفتي les Marocains بداوها؟ Est-ce que Bien sûr، شفنا les Marocains بداوها. اغلب العرايس يحبوا الرفده مغربيه، يحبوا يترفدوا بالقفطان. كي تكون في العراس، الا كي زعما تكون عماريه تقدر تلبس غير جبادور. لا ليكات ولا عفسه في ال marocain باش تبان هذا باش ما كان. تبان، الله يبارك. في العرس. الله يبارك. بصح في الحفالي منهم الناس toujours classique. الله يبارك.